السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهارده انا جايبه لكم وصفه بعيد عن الاكل والطبيخ والتصنيفه بتاعه الحلويات. جايبه لكم وصفه جميله جدا للتخسيس، باذن الله هتجيب نتيجه عن تجربه شخصيه. هتجيب نتيجه من اول اسبوع، بما اننا كمصريين بنحب الاكل، وبما اننا في فصل الشتاء الغالبيه العظمى نسبه 70% بيطلع من فصل الشتاء زايد من 10-15 كيلو. فبإذن الله هنعمل الوصفة دي من غير أدوية، من غير علاج، من غير دكاترة، من غير جلسات تخسيس. هنعملها مع بعض من 3 مكونات بسيطة جدا وبتكلفة قليلة جدا. من أول أسبوع بإذن الله هيبدأ يبان الفرق. بدل ما نطلع من الشتاء وزننا زايد، بإذن الله هنطلع محافظين على وزننا والرشاقة بتاعتنا. بس لازم مع الوصفة دي إن احنا نلتزم بتقليل الأكل بتاعنا، زي ما بتروحي لأي دكتور بيديكي علاج وبرضه تمشي على نظام أكل، بس انت هتاكل الأكل بتاعك عادي، بس هتقلل الكمية بتاعتك علشان النتيجة تبقى كويسة ومرضية. الوصفة بتاعتنا 3 مكونات بسيطة جدا بتعمليها، بتحضريها وتحطيها في التلاجة لمدة 3 أيام مش أكتر. تعمل المقادير على قد 3 أيام بس. هنبدأ الوصفة بتاعتنا بإذن الله. هنجيب الحلة بتاعتنا وننزل بحبتين من الليمون متقطعين، طبعا الليمون دلوقتي في الشتاء متوفر جدا وسعره حنين. هنجيب حبتين من الليمون وهنقطعهم. يعتبر المقادير اللي انا هعملها دي هتعمل كوبايتين بس، يعني يوم. طبعا احنا هنضاعفها مرتين 3 علشان تكفي 3 ايام نحفظهم في التلاجة. معانا حبتين ليمون متقطعين، 5 ورقات من ورق اللورة، معلقة كبيرة من القرنفل، كوبايتين من المية. هنسيب المكونات بتاعتنا تغلي على النار لمدة 8 دقايق مش اكتر. 8 دقايق الخليط بتاعي اول ما يبدأ يغلي هنهدي عليه النار ونسيبه يغلي 8 دقايق. اول ما يبدأ يغلي ههدي عليه النار واسيبه 8 دقايق. بعد كده هبدأ انزله. كده ال8 دقايق بتوعي يعتبر عدوا. هطفي النار بقى واسيبه يهدى لمدة نص ساعة، بس اكون مغطية الخليط بتاعي. هغطيه لمدة نص ساعة على ما يهدى. طبعا المقادير دي يدوب بتكفي يوم واحد، لان احنا بناخد كوباية الصبح قبل الفطار وكوباية قبل العشاء. طبعا احنا بنضيفها مرة واتنين عشان تكفي 3 ايام. لو حابة تعملي كل يوم دي حسب اختياركم، بس ان مادام كده كده الجو شتا فبنعمل يكفي 3 ايام ونحفظه في التلاجة. بعد ما برد خالص بعد نص ساعة بجيب اي حاجة واصفي المكونات بتاعتي من الليمون والورق بتاعنا والقرنفل، وناخد بقى المستخلص بتاعنا ونشربه مرة الصبح ومرة بالليل قبل الوجبة بتاعتنا، مرة قبل الفطار، مرة قبل العشاء. كوباية الصبح وكوباية بالليل. طبعا هما كانوا كوبايتين اكيد قالوا شوية، بس الكوباية بتاعتي كانت كبيرة. فهناخد كوباية قبل الفطار وكوباية قبل العشاء. بإذن الله من أول أسبوع هيبدأ يبان الفرق معانا، بس لازم نقلل كمية الأكل بتاعتنا يا جماعة. واعتبر ممكن يبقى طعم القرنفل صعب شوية، بس كلها حاجات طبيعية، ما فيهاش أدوية، ما فيهاش كيماويات، ما فيهاش الحاجات اللي احنا بنسمع عنها دي. كلها حاجات طبيعية جميلة جدا. ممكن الطعم يبقى متغير أو يبقى صعب، بس بيبقى أفضل كتير من الأدوية، من الجلسات بتاعة التخسيس، من الحاجات اللي احنا بنسمع عنها. أتمنى إن الفكرة تعجبكم، وأتمنى إن انتوا تجربوها، وأتمنى إن انتوا تشتركوا معايا في القناة علشان يوصلكم مني كل جديد. وإن شاء الله مكملين مع بعض في وصفات بسيطة وسهلة، ونتقابلوا على خير بإذن الله في وصفة جديدة. والسلام عليكم.